سلاما واحتراما، تحية تدريبية مني الدكتور رمزي العناني، اكسبير اون كوتشنج، سوبر كوتش، دكتور صيدلي أول باحث في العلوم الطبية والعلوم النفسية، لا بسيكاتري. مكانة البحث العلمي عند الإنسان هي اليوم شرط أساسي، والبحث العلمي راه ليس اختيارا بل هو واجب. في التعليم، في البرامج التعليمية سواء العمومية أو الخاصة، هنالك تركيز على اللغات، هذا شيء رائع. تعلم اللغات العربية، الفرنسية، الإنجليزية، الأسبانية واللغات المختلفة أمر رائع. في كل لغة تتعلم ثقافة جديدة ومعارف جديدة. لكن لغة العلم اليوم معروف أنها الإنجليزية ثم الفرنسية. لغة العلم اللغة التي تتقدم بالبشر وتسمو بهم إلى درجة الدكاترة والأساتذة والباحثين والعلماء هي اللغة الإنجليزية. هذا واقع نعيشه. أنا شخصيا عملت أبحاثي في 3 رسائل دكتوراه، الأولى في البسيكاتري، الثانية في ستيريليزاسيون التعقيم، والثالثة أبحاث حول البروسلوز الحمى المالطية. لقيت أن المصادر لريفيرونس انترناسيونال هي بالإنجليزية ثرية وثرية وثرية. حتى الفرنسيين ils publient en anglais. وي، والمجالات العالمية مثل مجلة نيتشر والمواقع العالمية المتعددة في الانترنت أغلبها بالإنجليزية. اليوم نقولها كمدرب، كمؤطر، ككوتش، قبل ما نقول دكتور صيدلي باحث، نقول تغلغلوا في اللغات الإنجليزية، في اللغات الفرنسية، في اللغات التي تفتح لكم أبواب البحث العلمي. حتى اللغة الألمانية الرائعة، لأنه الرصيد العلمي الألماني ثري جدا. كما تعلمون العلم هو حالة إنسانية، حالة أن تكون عالما. أنا في تسجيل سابق قلت أن مفهوم البرجوازية غيرته. ما عادش نحكي البرجوازية اللي عنده 200 مليون و300 مليون ومليارات. المفهوم هذاك قديم وانتهى. تو البرجوازي هو العالم، هو الدارس، هو المتعلم، هو اللي عنده مؤهل جامعي. هذا هو المفهوم العصري للبرجوازية، برجوازية العلوم. أما اللي عندهم الفلوس وجهل في العلم هذوك منايا مجرد مكدسين الأموال. العلم، البحث العلمي، التكنولوجيا. تعرف كيف إنسان يقرأ هندسة يولي انجينيور، من بعد يعمل ديفورماسيون، تكوين تكميلي، يعمل تربصات، يعمل دخول في شركات، بعد مدة يعمل خبرة تاع 4 سنين ينجم يلونس سون بروبر بروجي. والبنوك التونسية والبنوك العالمية تسانده بعد ما يعطي دراسة معمقة للمشروع. وهنا باش نعطي اكزومبل، فما بنك تونسي اسمه لا بي اف بي ام او، البنك تنمية المشاريع الصغرى والمتوسطة، لا بي اف بي ام او. هذا بنك مفتوح للشباب اللي عنده فكرة مدروسة لمشروع وعنده تسهيلات وأفضليات كبيرة جدا. لا بي اف بي ام او اتصلوا بها إن كنتم راغبين في التميز والإبداع والصناعة والإنتاج. أنا أحب نحكي عن الرصيد العلمي المعرفي. أنا تو نحكي كمدرب، ككوتش، كمؤطر. أنا نحب أبنائي اللي يشاهدوا سات فيديو
نحبهم ينطلقوا في المعارف في العلوم، لكن في نفس الوقت نحبهم يكونوا متمكنين من الثقافة الروحية الدينية، يكونوا متشبعين بالقيم الإنسانية النبيلة. نحن مؤمنين بسبحان رب الأعلى الذي خلقنا. حتى الأمريكان الذين يتزعمون السياسة الدولية العالمية في الدولار متاعهم مكتوب We trust in God، نحن نثق في الله. يعني الإيمان بسبحان رب الأعلى شرطا ضروريا للإقلاع، للنجاح، للتميز. نحب أبنائي تلاميذ والطلبة أول حاجة نطمنهم، نقول لكم تمسكوا بالدراسة بالعلم، سواء في التعليم الخاص أو العمومي. تمسكوا، تشبثوا بالعلم والتعلم، ثم تخصصوا، اختاروا اختصاصات إنسانية تنجحون فيها. وراه قانون الشغلية في العالم مفتوح للجميع. صحيح فما اختصاصات مطلوبة أكثر من أخرى، وأنا عشت شخصيا، أنا بحكمي دكتور صيدلي أول لقيت الاختصاص بتاعي مطلوب في تونس. أنا تو نحكي لكم توما، حتى كان عملت اختصاص فني، اختصاص أدبي، اختصاص تجاري، اختصاص مهما كان أكاديميا، نحب نقول لكم اطمئنوا، تعلموا، تمسكوا بالعلم، شاركوا في لي كونكور، تعلموا تربصات موازية، اعملوا دي ستاج، اعملوا دي فورماسيون، ادخلوا للجمعيات المتنوعة الثقافية والعلمية والجمعيات الفنية، اعملوا لو ريزوتاج. تعرف شو لو ريزوتاج؟ تكون عندك ان ريزو علاقات مفيدة. شو الريزوتاج؟ مثلا انت خرجت عندك مؤهل في الفن، في الفن التشكيلي، يجب عندك ريزو متاع ناس تحب الخدمة متاعك. هكا ريزوك الناس الكونية ينجموا يعيطوا لك، مثلا تعمل ديكوراسيون متاع نزل، تعمل ديكوراسيون تاع منزل، تعمل لوحات زيتية تام معين. لو ريزوتاج، العلاقات الإنسانية المثمرة. وراهو العالم يتسع للجميع، وكل إنسان يخدم ويخدم ويخدم، في النهاية يجني ثمرة عمله. يا أبنائي، لو سيستيم، النظام العام للكون مبني على حظ لكل إنسان. ما تكونوش قاسين مع أنفسكم، كان لا قدر الله أصبتم بنكسة أو بعثرة ما تخافوش، مادام الضمير متاعكم سليم، أفكاركم سليمة، مادام أخلاقكم رفيعة، مستواكم رفيع، لن تخافوا، سوف تنجحون. أما عن الأهداف، فالأهداف في الحياة on doit la fixer. فما أهداف مادية وأهداف معنوية. راهو الأهداف المادية فانية ولا قيمة لها. مثلا واحد يقول لي عندي هدف حب نكسب سيارة 150 مليون، إنه كلام تافه بالنسبة لي أنا. واحد يقول لي عندي هدف نحب نولي أستاذ جامعي، برافو، يحكي على العلم، على التعلم. واحد يقول نحب نكون إنسان محبوب من شعب الكامل، برافو، أعمل حاجة تفيد الناس، تو يحبوك، تو يحنوا إليك. الأهداف، فما أهداف معنوية وأهداف مادية. الأهداف المادية تزول ولا تدوم وتنسى، أما الأهداف المعنوية القيمية الروحانية فهي خالدة وسامية وترفع من مستوى الإنسان. الإنسان خليفة الله على الأرض، لن يستحق هذا اللقب إلا إذا عمل برجولة، بقلب طيب، بكرامة. أنا نرى الناس اللي تخدم على رواحها ونقول لهم شابو، برافو. في هذا الإطار
هنالك أناس اعتنقوا الأعمال السياسية. أنا أقول لكم ما دمتم صادقين، ما دمتم مجدين، ما دمتم مخلصين لهذا الوطن فبارك الله فيكم. والعمل في شتى المواضيع الإنسانية هو إنتاج وهو نتائج إيجابية. كم أحيي أبناء وطني ممن يسعون ويجتهدون للخير والمحبة. أنا أحيي الإنسان لأني أعتقد أن الإنسان له رسالة من الإنسان إلى الإنسان، بغض الطرف إن كان عربيا إفريقيا، إن كان في جميع أصقاع الأرض. رسالة البشر في هذا الكون هي رسالة عالمية. أنا أتكلم عربية، فكل من فهم كلامي بالعربية فأهلا به في التدريب والكوتشنج والتأطير. نحب يتصل بي ونتصل بي، يستفيد مني وأنا أستقي علمه وأفكاره. وهذا هو الفاي فيان، التعاون، المحبة، الأخوة والقيم الرفيعة الإنسانية. شكرا شكرا. الدكتور رمزي العناني، اكسبير اون كوتشنج، سوبر كوتش، مدرب في التنمية البشرية. شكرا من تونس.